عليكم. بسم الله على بركة الله. اليوم نحضر معكم كاشير اللي كنزينوا به الرفيسه. هذا هو الشكل ديالو، واللي شاف هذا الفيديو ما ينساش من حركة explore و j'aime، ما تنساوش من ال partage باش تشجعونا باش نزيد لكم فيديوهات به الرفيسه. عندنا 400 غرام ديال الكبده، جوج بيضات، عندنا ملعقة ونصف كبيرة ديال النشا، وعندنا التوابل، عندنا مروزيه او راس الحانوت، عندنا كركم، نص معلقه تاع الفلفل الاسود، نص معلقه تاع الزنجبيل، وعندنا ضامه تاع الزعفران نصف ديالها، الملحة، وعندنا ضامه ديال الدجاج بنكهه الزعفران، وعندنا 3 دروس ديال الثومه، وجوج معالق تاع زيت الزيتون. كناخذوا ال hachoir كنديروا فيها الطحانه، غندير فيها المكونات كاملة نطحنها، ومن بعد نرجع معاكم. les moules تاع السيليكون كندهنوهم بحال هكا بالزيت، وهذا هو الخليط خلطته. بعد ما كنخلطو دابا غنفرغو وغنكمل معكم الطريقة. بعد ما فرغتهم في ال moule دابا غنضيف الماء بحال شكل bain-marie بهذه الطريقة، وغندخلهم في الفران يكون سخون على درجه 180، او فران الغاز يكون متوسط في الحرارة بحال طياب الكيكه، وغنخرجهم ونكمل معكم. دابا كيبانوا لك بحال هكا، دابا راه طابو صافي، غنخرجهم تقريبا ملي كيسخن الفران كنحسبوا 10 دقائق بحال شكل كيكة. هذا هو الشكل. بعد ما خليتهم يبردوا تقريبا واحد 5 دقائق، ها هما كيتحيدوا بسهولة، وهذا هو الشكل ديالهم. ها هما كيفاش كيجي. حتى هادو اللي درتهم في ال cercle، هذا هو الشكل ديالهم.